السلام عليكم، Azul fellawen tous les Algériens. ندير la vidéo هذه بالعربيه، كي نخلص نكوبي ال live ومن بعد نعاود وحده en kabyle بالقبيليه. او ندخل مثاي تعرفت après اسمك كثير او نعاودو يوسف قبيليس باش تفهم لك وعربن اتفهمك الحكومة ينا هذا نفهمك القبيل عندي لانك يتموتنا الغربه. Premièrement, s'il vous plaît, تمزوس Azul fellawen تيسناس مبروك العيد ناكو pour tous les Algériens. تيسلاثا غاون نتفكر les éducations parce que كم كل فريدا ونتخدم ال live قراو ندلنس les nouvelles، mais les nouvelles الا قاو ونفكر les نهضر لكم دوك بالعربيه. اليوم نديكم كاع les explications كي داير mes problèmes عندها دوك 21 سنه، 21 ans qui est derrière tous mes problèmes. نمد لكم même des explications واش داروا لي. على بالكم avant 2000، باش ما نعاودش، avant 2000 كنت n'importer l'alimentation. ومن بعد كي كنت n'importer l'alimentation كاين واحد قمقوم في الجزائر هو اللي commandé بوتفليقه هذا. وسعيد بوتفليقه عنده واحد، اليوم نهضر لكم بالضحكه، عنده 21 les étoiles، اكثر من شين قريحه، اكثر من تبون. هذا اللي دليل المشكل. اليوم نمد لكم كاع المعلومات parce que كاين des menaces، كاين حبوا يديروا المشاكل. Premièrement، كان عندي مشكل في la douane مع l'alimentation. هذا الجنرال قال لي شرك معايا sinon نديروك الحبس، sinon نقتلوك ولا نفيوك في l'Algérie. ما حبيتش نشارك معاه. انا نهضر واش كاين واش صرا. ما حبيتش نشارك معاه. واش دار؟ بعث لي بنتو. كي بعث لي بنتو لل port قالت لي comme quoi monsieur ملوي au lieu تشارك معنا نتمنى un pourcentage. ومن بعد في ال pourcentage ما حبيتش نشارك معاهم un pourcentage. ومن بعد واش دارت لي؟ قالت لي مالا بابا، قالت لي بابا يديك الحبس ولا يقتلوك ولا ينفيوك في l'Algérie. قلت لها ديروا واش حبيتو. ومن بعد تهوشت. اليوم نكمل لكم la suite نتاع parce que c'est pas la vidéo اللي مؤلف نديرها. ومن بعد واش دارت لي بنت هذه الاخر جينيرال هذا؟ عيطت لل directeur de la recette. كاين des témoins. انا اليوم نجيب لكم كاع les témoins، tout، voilà. ومن بعد في داخل ال port كاين واحد خدامين تاوعي في الصدوق parce que ديتهم لتما، كانوا خدامين تاعي. كاين directeur de supermarché تاع الصدوق كان تما témoin. ومن بعد تهاوشت مع بنت هذا الجنرال وتهاوشت مع ال directeur تاع la recette، ماشي ال directeur de la douane، ال directeur de la recette de بجاية. هو دوك خرج retraite. قلت له vous êtes la mafia، la mafia، انتم اكثر من la mafia نتاع طليان. شوفوا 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 les Algériens، شوفوا مسيو تبون. هذه ال live هذا راني درتو مسيو زغماتي. واحد ما يقدر لهم غير زغماتي، ما يقدر لهم ni تبوني ولا يعيط لي زغماتي. نروحوا الاخر النهار ولا المغاربية ولا la chaîne télévision algérienne، نمد لكم les justifications، نمد لكم les photos. ما حبيتش نمد لكم، نمد لكم les photos. هذا اللي دار لي ال problème في la douane. ودوك نزيد نمد لكم هذا اللي يحكم في la justice تاع بجايه. تهاوشت معاهم في داخل ال port. قلت لها، قلت لها بنت الجنرال، قلت لها اليوم ما نخرجش من ال port حتى ندخل الحبس ولا نقتل روحي في البحر. واش دارت هذه بنت جنرال هذا و directeur la recette؟ شوفي عائلة كي كانت العصابه. Monsieur les juges تاع بجايه، monsieur les procureurs، ماشي ما رانيش نهضر عليكم دروك، نهضر لكم كي كانت العصابه، كي كان بوتفليقه 99 حتى 2019 كيف هاي تمشي la justice نتاع بجايه. l'Algérie كامل، ماشي انا نهضر لكم على la justice تاع بجايه. واش دار هذا directeur de la recette بنت هذه الاخر؟ راحوا عند ال procureur تاع بجايه، procureur général de بجايه، فوتوني en justice. ملوي محمد السعيد، هاي نيابه ضد ملوي محمد السعيد وجنحة القدس. سبيتهم برك، ما سبيتهمش، قلت لهم quoi vous êtes la mafia، la mafia تاع طليان خير منكم. ديبوزاو plainte عندي في الاخر، parce que كاين des justifications ما نقدرش نقولها لكم دوك. كي عاد لحقت دوك ندينونسي كلشي. واش قالوا لي؟ فوتوني en justice. Une semaine عقبوني justice، حكموا لي 50 prison على جال غير كي قلت للبنت général que quoi tu es راكي مافيا اكثر من تاع الطليان. هذا واش قلت. فوتوني la justice، ال procureur وال juge حكموا لي 50 prison. كي حكموا لي 50 prison، الا حبيتوا تروحوا تشوفوا ال dossier عندهم، jugement عندي. الا حبيت مسيو زغماتي عيط لي نمد لك كاع les jugements. حكموا لي 50 prison. شوف برك ما بين la justice و la justice، وكي يكون واحد عنده الحق واش يصرالو. حكموا لي 50 prison. درت l'intervention، روح بكيت لهم في الجزائر، قلت لها واش كاين واش كاين. ومن بعد كي لحقت la Cour suprême سامحوا لي، خرجت براءه. كي رحت la Cour suprême خرجت براءه. هذه نتاع بنت ال général و directeur la recette، c'est bon. ها واش داروا لي. عقبت هم les affaires اللي عقبت. اذا حبيت زوميوهم، هم les affaires اللي عقبت كاع في la justice تاع بجايه. هم les affaires كاع اللي عقبت في la justice تاع بجايه. شوفوهم les Algériens العصابه. شوف شحال les jugements، شوف شحال، 101، 101، 101 jugements. حتى واحد ما ربحتها في ال justice تاع بجايه. كي كانت العصابه، قلت لكم، كي كان بوتفليقه، كي كان هذا général يمشي يمناسي في les procureurs تاع بجاية ولي خسرتهم كاع. امسيو زغماتي، اروح ليا نمد لك كاع شحال اونكيسا، ماشي les juges، les شحال اونكيسا هذا. دوك نرجع شحال اونكيسا ال général هذا، parce que les procureurs يعيطوا لهم uniquement بالتليفون. ال procureur و les juges تاع بجاية ما داو حتى دورو من عندي، mais مناسوهم هادو. دروك نمد لكم ثاني un autre général، هذا اللي راه يحاكم دروك، هو اللي راه يمناسي في les procureurs. Il a menacé les procureurs تاع بجايه، il a menacé les juges تاع بجايه، il a menacé les juges تاع الاخر، la justice اللي قدام في ديمكو اسمها الاداري. دوك نقول لكم، parce que انا لو كان ما عنديش معلومات مانيش مهبول باش نهضر على les généraux. Les généraux algériens واحد ما دار المشكل، اما les militaires والاخر. راني نهضر لكم على les généraux هادو اللي داروا المشكل. Les généraux اللي داروا المشكل نتبعهم حتى la fin، حتى ندخل، soit يدخلوا لي الحبس انا ولا ندخل معاهم الحبس، parce que le dossier هذا امسيو زغماتي عيط لي en urgence، parce que راني في la merde مع القيادة هذه pendant 21 ans. شفتو نتوما في la justice في ال monde entier 21 سنه، درك ما مدوا لي حقي ليا، ما دخلوني لي حبس، ما دخلوا لي حبس الاخرين. هاو نمد لكم هذه نتاع la douane، parce que la douane qui ont fait l'intervention. نقول لكم مسيو سماتي ومسيو سعادة عمر و monsieur le transitaire داس هما اللي داروا l'intervention عند ال général هذا. وهذا ولاد ال général هذا مازال يخدموا معاهم لدروك، مازال يخدموا معاهم. نمد لكم الامر امسيو زغماتي كيف راه تمشي la justice نتاع بجايه. هاو الامر اللي حبيتو تشوفوه، هاو ال numéro الامر. انا مانيش نكذاب. هاو الامر، شفتوه؟ زوميوه زوميو. هذا الامر عطاني ال président du tribunal، عطاني الامر باش ندخل ال port، باش ندخل السلعة نتاعي. هم les conteneurs اللي راكم نقول لكم، هم les numéros des conteneurs اذا حبيتو تزوميهم، les numéros des conteneurs، هم les véhicules اللي خرجوا لي: Citroën Berlingo، Peugeot Boxer، Peugeot Partner، كاع les voitures. جبت المعلومات، جبتهم اليوم الصباح على جال هذيك اللي راه حبيت نديرها، على جال هذه اللي حبيت نديرها جبتهم الصباح. زومي امسيو زغماتي، زومي كيما راهم يقولوا في الاخر في la marche. زومي، هاي هاي، شوف الامر هذا اللي عطاو لي الامر. هذا président du tribunal و président تاع la cour عطاو لي الامر باش نخرج السلعة نتاعي. العشية مناسوهم. نمد لكم شكون اللي مناسوهم. مناسوهم واحد القيادة عنده ثاني 21، ماشي هذا اللي يحبس لي في la douane. هذا اللي راه دروك qui derrière mes problèmes. Il a menacé la juge اللي عطات لي الامر هذه، la juge اللي عطات لي jugement باش نروح نخرج les conteneurs تاعي، باش يزيدوا يمدوا لي les dommages intérêts pour 86 مليار. العشية يعيطوا لها للدار. هذه مدام هذه، اذا حبيتوا تجيو لعندي نديكم la juge هذه. انا مانيش كذاب pour les juges، مانيش كذاب على les procureurs. نديكم la juge هذه فيكتوها من بجايه، قالوا لي normalement دخلوك الحبس، فيكتوها من بجايه، نحاولها الاخرى، l'ont dégradée parce que عطات لي حق ليا، ما عندي ما نعرفها ما والو. واحد برك اللي داني لعندها، دارت une plainte، دات خدمتها، كانت حاكمه. اذا حبيتو سقسيو سقسيو، انا نمد لكم les juges، les procureurs، ما كان لا ديروا l'enquête على les vidéos هذه. روحوا سقسيو في الاداري نتاع بجايه، la juge اللي مدات الامر باش نخرج les conteneurs هذو مسروقين و les voitures مسروقين. دخلنا لل port، عطاو لي les justice. كي لحقنا تما، هذا الاخر اسمه directeur هذا تاع ال contentieux تاع بجايه وصماتي والاخر وسعادة عمر، هزوا ال pistolet، قالوا تخرج من ولا قتلوك. هاي مسيو زغماتي، هاي كيف راه تمشي la mafia. هذو هما دحدوحات نتاع بجايه، هذو هما دحدوحات نتاع بجايه، ماشي دحدوحات هذوك اللي يديروا في التلفزيون. هذا وين يبيع لك دحدوح، دحدوح deux، دحدوح trois، هاهم دحدوحات في بجاية كيف هادو. هزوا pistolet l'huissier justice، قالوا تخرج من ولا نقتلوك. لو كان زيد تهضرنا على مسيو مليون نقتلوك. رجعت الاخر la justice، le lendemain فيكتوها من بجايه، او فيكتوها للصحراء، فيكتوها للصحراء parce que راحت تقري المشكل تاعي. نزيد نكمل لكم ثاني الحوايج الاخرين. هذيك اللي قلت لكم la dernière fois، هذيك اللي قلت لكم la dernière fois، la secrétaire نتاع بالقصير ومدام بالقصير و la secrétaire تاع اللوح، ال ministre de la justice تاع اللوح و trois avocates، parce que les avocats تاع بجاية ils sont contre moi. قالوا لكم راه حق. اليوم نحضر لكم على les juges، نهضر لكم على les procureurs، نهضر لكم même les justice واش داروا لي في بجايه. كي لحقت هذه، رحت la dame هذه، واش دارت هذه la dame هذه، la secrétaire هذه نتاع اللوح، صاحبة هذه المراه هذه la secrétaire تاع اللوح و les trois avocates هذو جابوني حتى لبجايه. دخلنا عند ال procureur، دخلنا عند ال procureur، داروا رجليهم فوق الطابله يا سي زغماتي، داروا رجليهم هكذا هكذا، اللي داروا رجليهم فوق الطابله في بجايه. ورحنا juge d'instruction، داروا رجليهم هكذا فوق الطابله. à la fin باعوا الماتش، le match. هادو les jugements هادو، les jugements هادو امسيو زغماتي، نجيب لكم كاع المعلومات avec des justifications، avec des témoins. Les jugements هادو اللي خسرتهم تباعوا ب 51 مليار، 51 مليار. سمعوا الاسئله، سمعوا ترهبوا les Algériens. هادو les affaires نتاعو les sont تباعوا ب 51 مليار. وهادو 51 مليار شكون اللي داهم؟ ما داهم ni les juges تاع بجايه، ni les procureurs، ni les juges d'instruction. داهم هذا ال salopard هذا، c'est un salopard هذا اللي راه يكمودي للدروك. للدروك هو اللي راه يمناسي في les juges تاع بجايه، وهو اللي راه يمناسي في les procureurs تاع بجايه، هو اللي راه يمناسي في la gendarmerie تاع بجايه، هو اللي راه يمناسي في la sécurité militaire تاع بجايه، هو اللي راه يمناسي في la police تاع بجايه. هذا qui est derrière، هو اللي يحكم، هو هذا، هو دروك اللي دار لي المشاكل حتى دروك، هو اللي كان يمناسي. وين نروح نديبوزي plainte، وين نروح نديبوزي plainte، يقول لك ça dépasse، ما يقدرولوش. شوفوا يا اسي زغماتي، شوف اسي زغماتي، شهادة ايداع شكوى هاي هنايا، شوفها، شوف le commissaire يسميها، شوف اقراوها واش داروا هنايا. شوف واش داروا. à 4 du matin، à 4 du matin عيطوا لي، قالوا لي لو كان تجي l'audience السمانه اللي جاي نقتلوك. هذه l'audience باك هاي هنايا، شوفها هاي. نمد لكم même وين ال commissariat. هاي ال commissariat، هاو ال commissaire اللي سنيها، هاي ال commissariat. J'ai déposé plainte، قلت لهم راهم حبوا يقتلوني يا اوك. شوفوا la date، شوفوا la date les Algériens، شوفوا la date، le 9 4 le 9 4 2017. شوفوا les Algériens كيف راهي تمشي l'Algérie. 2017 à 4 du matin، على 4 تاع الصباح عيطوا لي، قالوا لو كان تجي la justice نقتلوك. على بالكم شكون هادو؟ حتى دروك ما حبوش يحكموه. هذا رحت عند ال procureur تاع بجايه، وال procureur تاع بجاية راح الاخر عند ال procureur تاع Alger، ils ont classé le dossier، كلاساو ال dossier، ما حبوش parce que هذا اللي مناصرني، هذا اللي مناصرني مرت نتاع colonel، c'est une femme d'un colonel. C'est une femme d'un colonel اللي menacé، قال له كان تجي l'audience نقتلوك. هم هذو اللي نكمل لكم. انا اليوم نمد لكم les explications باش les procureurs تاع بجاية و les juges ما يزيدوش يبعثوا لي، parce que بعثوا لي plusieurs personnes، قالوا له مسيو ملوي يخطيه يخطينا من les vidéos. انا ندير les vidéos حتى نجيب حقي، ولا يقتلوني ولا يدخلوني الحبس ولا يدخلوهم الحبس. ما نرجعش marche arrière باش حياتي كاع راحت على ديال هذو. نمد لكم الاسماوات، نمد لكم الاسماوات اليوم، انا مانيش خايف منهم. نمد لكم الاسماوات بال jugement واش صرا. انا قلت البرك بنت الجنرال comme quoi la mafia نتاع طليان خير منكم، حكموا لي 50 prison. هذا la mafia، هاو الاسماوات اللي حبيت نسميهم. هاي la mafia، نيابة عامة ضد. هاي نمد لكم الاسماوات، انا مانيش خايف منهم. بن مزيان، ماشي بن مزيان، هبلني بن مزيان، مزياني عبد الله. نمد لكم انا اليوم الاسماوات parce que monsieur تقولوا يدير les vidéos. ما تخافوش عليا les amis تاعي les Algériens، ما تخافوش عليا. هاو مزياني عبد الله، شفتوه مزياني عبد الله وغيلاس سليم. اسمعوا les Algériens، غيلاس سليم، بوشال محمد ام قران، زوج تاع سيدي عيش، هذو زوج من سيدي عيش، واحد من بجاية. شوف les monsieur زغماتي كيف تمشي la justice algérienne. انا قلت comme quoi directeur de la recette وبنت الجنرال comme quoi vous êtes mafia، حكموا لي 50 prisons. هذو هو واش دايرين لهم؟ حكموا لهم 3 prisons، حكموا لهم في السنين 3 prisons. شوف يعني اللي جاو يقتلوني حكموا لهم 3 سنين حبس، وزادوا حكموا عليهم هنايا باش يمدوا لي مليار و370 مليون. voilà، اشوفوا زوميوه، 1 مليار 370 millions. على بالكم هذه واش صرا؟ هذو واش داروا لي؟ parce que les vidéos من قبل ما حبيتش ن dénoncer كلشي، اليوم ن dénoncer la totalité كاع les problèmes تاعي. على بالكم واش داروا هذو؟ حكمني le directeur de la douane، le responsable de la douane de Béjaïa، حكمني بالكلاش في la Belgique، حكمني بالكلاش le responsable de la douane de Béjaïa، حكمني في الاخر في la Belgique، في l'hôtel تاع la Belgique تاع l'aéroport. وزاد حكموني بال pistolet، deux pistolets، جوج، كاينه جوج نساء وجوج رجال، واحد c'est un douanier، c'est un responsable de la douane de Béjaïa. حكموني بالسلاح تما بكلاش. وليدي، انا ما نطلقش، انا لا، انا مانيش خايف منكم. وليدي حكموها وهنايا الا حبيتو تزوميو، وليدي هنايا حكموه ب كلاش و pistolet في ايرتون في Alger قدام l'aéroport. انا حكموني في la Belgique باش يقتلوني. هذو à monsieur زغماتي ما قدروش يدخلوهم الحبس، هذو ما قدروش يدخلوهم الحبس parce que هم صحابهم الخماخ نتاع l'Algérie اللي عندهم 21 واحد، ما نقولكمش هذاك الاخر boîte، واحد عندهم 21 les étoiles. هم اللي راهم يكوفريو فيهم parce que هذو à monsieur زغماتي. انا نهضر على زغماتي برك اليوم، ما نهضر ni procureur général تاع بجاية ni juge. هذو الكلاش نتاعهم، الكلاش نتاعو، هذا الكلاش نتاعو نحاو ال commissariat تاع بجايه. روحوا سقسيو سونترال، استعرف بكم la police تاع بجايه، هذا ال commissariat تاع بجايه، كاع la police كاع استعرف بكم. مانيش راني نزوخ عليكم، استعرف بكم. راحوا للدار نتاعو، جابوا الكلاش. والكلاش هذا واش داروا له؟ راحوا داوه le procureur de بجاية. واش دار الكلاش هذا؟ راح داوه ال juge d'instruction، و juge d'instruction جابوا صواد. هذو مليار و300، هذو 1 مليار 300، يا قال ربي les Algériens، مليار و370 مليون هم عند juge d'instruction، عند ال tiroir، ال coffre نتاع juge d'instruction بجايه. والكلاش هذا هزوه للبوليس نتاع بجايه، هزوا الكلاش هذا داوه le procureur، وال procureur جاو عند juge d'instruction. Le lendemain عيطوا la sécurité militaire d'Alger، داو الكلاش هذاك، parce que هذا مزيان، هذا كان يخدم عند la sécurité militaire. هاي la sécurité militaire تاع بن عكنون، عيطوا لهذا خدامه تاعكم، كان خداعكم هذا، مافيا، كان خداع، كان يدير des faux barrages سيدي عيش. على بالكم وراني مقاري انا درك؟ على بالكم وراني مقاري؟ مقاري وين دار faux barrage. او شوف، ها وين دار faux barrage، شوف، لا، ها وين دار faux barrage، هذا وين كان يدير les faux barrages سيدي عيش. امشي زغماتي، ما يقدرولوش، ما يقدرولهمش. غير انت اللي تقدر دير l'intervention، غير انت يا زي زغماتي اللي تقدر دير l'intervention. لقيت انت واحد في la justice. اخي، بكري كي يفوت واحد في la justice ينحولوا الموس ولا ينحولوا الشاخوره. كي يفوت، كي يروح la justice يجيبوها، كي يفوت l'audience. انا كي عقبت معاهم هذا ما جابوا aucune justification. mais انا قلت لكم وراهم مليار و370 مليون راهم عند juge d'instruction في ال cour، مازال حتى دوك، عندها 4 سنين ولا 5 سنين، ولا ما رجعوليش الصعود نتاعي. و le crash هذا مديتكم la dernière fois في live، مديتكم même numéro de live، c'est la sécurité militaire d'Alger اللي جاو récupér او. دروك ما داروا له حاجه. هذا اللي menacé و كيفاه déposer plainte pendant 5 ans؟ تقول له شكون اللي يحميني انايا؟ الا ما حماتنيش la police تاع بجايه، الا ما حماونيش la gendarmerie ولا sécurité militaire ولا ال procureur، شكون اللي يحميني؟ Tu déposes plainte عند ال commissaire، ما يحكموش. يحكموا، لقاو la personne، لقاو هذه ال place، لقاو المراة هذه اللي في مناصتي، ما داروا لها والو. اللي خدامه عند الاخرى la sécurité ما داروا له والو. دوك نرجع من واحد اخرى، نرجع لكم لواحد اخرى. La semaine passée، نهضر لكم اليوم، انا اللي يحبوا يديروا كاع المشاكل ندير لهم live n'importe. اللي يحب يدير لي n'importe هنا في l'Algérie، غير ربي سبحانه، ما نقدرش نكذب عليه. اللي يدير لي الحاجه، والله العادي كم تبون، كان يدير لي حاجه، غير le lendemain غير ندير live. N'importe général اللي يدير لي الاخر غير ندير live. شفتوا هذا واش داروا لي السمانه اللي فاتت؟ السمانه اللي فاتت، même les huissiers justice ils sont contre moi. Même ماشي انا، même هذا l'huissier، ما نقولش l'huissier كاع، mais un huissier justice في la ولاية بجا، ما نقول لكمش منين ولا ونقول لكم منين. Un huissier justice نتاع اقبو، un huissier justice تاع اقبو، على بالكم واش جا الخميس اللي فات؟ جاب عند ال procureur، عند الاخر، عند ال président du tribunal de تاع اقبو، جاب عند ال procureur باش يجي saisir ني. اسمعوا مليح، اسمعوا مليح، كي يحبوا ي écraser واحد، شوفوا كي يكون واحد عنده الحق واش يديروا له. هذا l'huissier justice، في عمري ما هضرت على l'huissier justice، mais اليوم نهضر عليه. هذا l'huissier justice، نحكي لكم حكاية هذه. كان واحد عنده، نمدلكم الاسم تاعو، اسمه بستوت من صدوق. دات له une promesse de vente في صدوق باش نبيع له logement، ومن بعد هذا يحب ي désister، حب ي désister. قال لي انا، قلت له ما نقدرش ن embaucher لك، il faut تفوت عند la justice. شوفوا برك، انا ما في عمري ما خدمت. راح la justice تاع اقبو، راح la justice تاع اقبو، il a déposé plainte. انا اللي قلت له روح déposer plainte parce que justification. انا كي نحكم soit تاع la promotion نتاع، عمري ما هزيت دورو، دائما يفوتوا على la banque. قلت له روح il a déposé plainte عند la justice تاع اقبو، ربحني باش ن embaucher له 70 مليون او تسمعوا بها بستوت او في ساكن في صدوق. ومن بعد كي حكم عليا باش ندير 70 مليون، راح داها الاخر، راح داها اسمه l'huissier justice تاع اقبو. L'huissier justice تاع اقبو واش دار؟ بعث لي un avertissement، قال لي نعطيك 8 ايام تخلصني 70 مليون هذا. قلت y a pas problème. هذا بستوت هذا جاب ال jugement، جاب معاه jugement. انا ما عندي، ما نعرفش هادو الحوايج هادو تاع، جاب لي jugement. شوفوا بركه، جاب لي jugement، جا لي حتى البيرو نتاعي، قال لي، قلت له y a pas problème، دوك جبت la justification نمد ن embaucher لك. مديت 70 مليون في البيرو نتاعي قدام الخدامين، مديت 70 مليون تاعو. قلت له اخويا سامح لي، عندنا retard، ما حبوش يديروا الاخر la conformité، ما نقدرش نبيع لك، انت يعطيك الصحه. قلت له اذا تستحق شي حاجه aucun problème، ما عنديش un problème مع البزوت هذا. ومن بعد هذا l'huissier justice هذا ما على باليش comme quoi عنده les frais de la justice 5 ملايين، واش 5 millions et quelques، ما على باليش. اسمعوا مليح les Algériens، اسمعوا على l'huissier justice تاع ولاية بجا، على l'huissier justice كاع d'Algérie، على procureur، على juge d'instruction. واش دار لي هذا l'huissier؟ ما على باليش comme quoi ندو 5. ومن بعد بعث لي الاخر un avertissement، بعث لي برية، ما حكمتهاش. انا سخيبت البرية هذيك comme quoi تخلص بزوت، انا خلصتو. ومن بعد واش دار هذا monsieur l'huissier justice هذا؟ او راه يسمع، هو في la page نتاعي، او يسمع. واش دار؟ راح عند procureur تاع قبو. انا نديكم، انا كي ما نديرش كاش حاجة je vais dénoncer كلش. راح عند ال procureur تاع قبو، ال président tribunal، قال له دار لي باش نروح نسيزي le monsieur ملوي، avis de saisie. Le procureur بلوفا ال procureur وال juge، mais normalement monsieur ال procureur ولا monsieur le juge هذا اللي عطت له الاخرى la grosse باش يجي يسيزي لي. وما قراو شحال؟ 5 ملايين. واش هيا هنايا اذا حبيتو تشوفوها. هيا شحال حكموا عليا في la justice. شوفوا يا les Algériens، حكموا عليا في la justice 70 مليون و150 الف. شفتوها؟ 70 مليون و150 الف. على جال 150 الف هذه وال déplacement تاعو هذا l'huissier justice من اقبو لصدوق. على بالكم واش سيزالي؟ على بالكم واش سيزالي؟ C'est très grave. ايه، على بالكم واش راح عند la justice؟ واش سيدي راح la mairie تاع الصدوق، شاف les cartes grises نتاعي، واش عندي الشركة نتاعي. Il a demandé، il a saisi un semi-remorque. اسمعوا مليح les Algériens، un semi-remorque يسوى مليار وواش و200 plus Q5. demanda باش يزيد لي Q5، الطوموبيل نتاعي Q5 سوا 900 مليون، 900 مليون، 900 مليون plus مليار و200، 2 مليار ومليار. السمانه اللي فاتت، الخميس اللي فات، جاب les طوموبيل نتاعهم باش يروحوا la police نتاع صدوق، باش يجيو ب les 4x4 نتاعهم la police نتاع صدوق وال commissaire نتاع صدوق، باش يدخلوا عند ال parc نتاعي باش يديو ال camion de 1 مليار 200 et Q5 de 900 مليون. هذه ماشي عيب عليكم؟ ماشي عيب عليكم؟ كيف l'huissier justice؟ l'huissier justice ما عيطش même pas في التليفون. l'Algérie كاع عندهم التليفون، ما تقدرش تعيط لي تقول لي مسيو مليون راني سالك 150 الف ولا 200 الف ولا 500 الف نجيبهم لك. تروح تجي دير لي la saisie. السمانه اللي فاتت برك روح سقسيو الخدام نتاعي اللي راه يعس في ال parc، عيط لي على 12 تاع الليل، قال لهم جاو يسيزيوك، جاو تسيزيو لي على جال هذه. هضرتكم un exemple برك كيف la justice. يجيكم l'huissier justice على جال 500 الف ولا مليار، تسنيو امر بالاخر باش تسيزيو لي. و j'étais affiché هذا l'huissier fiché انا في la justice تاع قبو، في la justice تاع بجاية، comme quoi monsieur ملوي رانا درنا la saisie. C'est très grave واش راكم ديروا، c'est très grave واش راكم ديروا. لا لا لا، les Algériens، دوك كان le premier هذا، دوك سامحوا لي برك parce que نطول لكم شويه. ال premier هذا راح نفوت مع مدام هذه، كل خطره نقولها لكم. Le 1er juin، le 1er juin، la semaine prochaine، راح نفوت مع مدام هذه. دوك نحكي لكم على هذه، دوك نقول لكم باش ما تقول لكم كل خطره. دوك نقول لكم واش دارت. دوك هذه مدام هذه بالمزيان سوريا، النهار الاول elle a déposé plainte. هذه دوك نهضر لكم على les avocats تاع بجايه، les avocats تاع بجايه، s'il vous plaît شوفوا la vidéo هذه، obligé تشوفوها. Les avocats تاع بجايه، كي نهار ديبوزيت plainte عليا عند président de الاخر، ماشي président، عند ال procureur général تاع بجاية وعند هذا اللي حاكم les avocats اسمه ال bâtonnier، l'ancien bâtonnier، راحوا ديبوزات عليا وجبت جمعت كاع les avocats، جمعت كاع les avocats، réunion les avocats تاع بجاية. قالت لهم مسيو ملوي او يحقر فيا، حبيت تيشلي قشي، يحقر فيا. ومن بعد واش داروا؟ راحوا ils ont déposé، même هو هذا l'ancien bâtonnier تاع بجاية راح déposer plainte عند ال procureur، قال له جيبوه الحبس en urgence. يعطيك الصحة monsieur ال procureur général، يعطيك الصحة monsieur ال procureur de la République تاع بجاية كي ما ديتونيش الحبس، parce que هادو بلفاوكم. ودروك واش دارت؟ Parce que راح نفوت على ال premier، على هذيك ال bâtonnier الاول. دروك ال bâtonnier هذاك خلاص نحاول ال vote اللي فات، رجع واحد، نمد لكم الاسم تاعو، رجع واحد bâtonnier دوك في بلاصة هذا. ال bâtonnier هذا il était ex-député FLN تاع بجايه. انا ex-député تاع بجايه، FLN تاع بجايه، فوتاو عليه السمانه اللي فات. رجع هو اللي remplaça l'ancien bâtonnier. هذا monsieur le bâtonnier عبد الرحمن, vous étiez mon, j'étais votre client. انا كنت client تاعك monsieur ال bâtonnier قبل ما تولي député, كنت client تاعك. باش هذه نهضرها les avocats باش ما يقولوش كوكو مسيو ملوي يحقر الناس ولا يحقر النساء. ال bâtonnier هذا على ما عيطليش, عيط لي يقول لي واش كاين. هما هذه مدام بالمزيان هذه وبالمزيان محمد رزقي. كي رحت السمانه اللي فات عند ال bâtonnier هذا ديتو les avocats لتما او دات لكم les photos, دات لكم. انا كي même في la justice عندي droit باش يجيبوا لي les photos. رحت عند هذا ال bâtonnier هذا de l'ancien député du FLN تاع بجايه, هو اللي حكم درك bâtonnier تاع بجايه. رحت لعنده زدتو une autre plainte comme quoi راني حقار فيكم. Messieurs les avocats تاع بجايه, يعطيكم الصحه, 99% des avocats تاع بجايه رجعوا ils sont pour moi. علاه؟ راحوا مناساو هذه l'avocate, les avocats راحوا l'avocate قالوا لها انا جابوا لي les informations علي les informations, عندي des vidéos عليك. Ils ont averti l'avocate هذه. راحوا les avocats تاع بجايه, يعطيكم الصحه, نستعرف بكم, نستعرف بكم, كيما كيقولوا لكم في الاخر l'Algérie, نستعرف بكم les avocats de بجايه. راحوا l'avocate هذه قالوا à partir d'aujourd'hui بالك تستعمل القندوره هذيك, la blouse noire, la robe noire نتاعك, ما تقدرش ما تزيدش توليزيها. Vous avez un problème مع مسيو ملوي, un problème personnel, réglez-le personnel. قالوا لها ما تزيديش تدوري علينا sinon نشكيو عليك l'Alger. انا مانيش كذاب, روحوا سقسيو les avocats, sinon نديبوزيو plainte عليك في Alger, ينحيوك l'agrément تاعك. ومن بعد هذيك vous avez كوفراوك. رحتي انت مع كاين واحد, ما نقولكمش, كاين une partie des avocats روح معاك l'intervention عند ال bâtonnier. Monsieur ال bâtonnier عيط لي ليا شوف ال dossier نتاعها قبل ما déposer plainte عليا. انا نهضر على ال bâtonnier تاع بجايه, عيط لي ليا وعيط ليها هذه مادام بالمزيان هذه, اللي عندها كش un document على اسمها, اللي عندها كش un document اسمه هو عندها الحق, ما كان له تفوتوها la justice. انا تجي لعندي نمد لها 4 logements, 5 logements تما باطل sur place عندك bâtonnier. بلوفات راك بلوفيكم. Même monsieur ال bâtonnier راك تعرفني, عندك numéro التليفون تاعي او numéro التليفون تاعك عندي les deux puces اللي عندك, عندي numéro تاعي. وعلى ما تعيطليش؟ هي استقبلتها parce que c'est une avocate استقبلتها. انا ما تقدرش تستقبلني, c'est très grave. Un avocat كي يكون escroc نقول escroc, un juge نقول له escroc, un général كي يكون escroc نقول escroc. انا في ال live نتاعي الا ما عنديش éducation. ومن بعد واش داروا؟ او déposé plainte, mais toujours responsable le premier هذا monsieur ال bâtonnier, monsieur les avocats اللي راهم ils sont pour l'avocat. اروحوا تما l'audience شوفوا ال premier. والله ما نجيب l'avocat, والله غير نجي هكذا. J'ai confiance à les juges اللي راح يفوتني, ال procureur général اللي راح يفوتني, عندي confiance معاهم, عندي على بالي واش درت. مانيش حقار تاع les avocats, هي اللي حقرتني. تجي دير commerce في داخل ال bloc نتاعي وين نسكن بلا ال bail location, ودرتو لها il est responsable bâtonnier, درتو لها l'agrément comme quoi عندها بيرو عندي. شفتو هذاك نتاع سيدي عيش اللي قال نسيبو tu fais du commerce dans mon commerce sans registre commerce؟ هكذاك اللي حبات دير هذه مدام هذه, راهي دير commerce داخل داري بلا registre commerce, بلا bail location. نكمل لكم واحده اخرى, هذه une mauvaise nouvelle, une mauvaise nouvelle. مازال راهم يتبعوا العصابه معايا على la promotion تاع صدوق. دقيقه برك نحبس ال live, نعاود واحده بالقبيليه. انت الاخر تاع الصدوق جبت jugement définitif الخميس اللي فات. جبت اخي قلت لكم كيف جبت ال jugement définitif الخميس اللي فات. البارح رحت عند la justice. قلت له qui est là parce que مقبل ما نعرفش هذه les affaires، دوك وليت نتصور. رحت عند la justice تاع بجايه، قلت لهم quelle est la solution dans l'urgence باش نريغلي المشكل تاعي، les 90 logements في صدوق و les 30 locaux في صدوق، plus le terrain اللي عندي تما، les 2700 mètres carrés تاع ال terrain تاعي، باش نريغلي المشكل. رحت la justice، قلت لهم عندي jugement، راني ربحتهم. مديت الاسماوات qui a déposé plainte. قلت لها لكم déjà la dernière fois، كاين الاخر qui est derrière de la plainte، كاين شيف الدايرة تاع صدوق، l'hydraulique تاع صدوق، directeur l'hydraulique تاع بجايه. Après، directeur l'hydraulique تاع بجاية هو اللي رجع ministre d'hydraulique في l'Algérie مع العصابة هذه. ومن بعد مع الاخر، مع اسمه الوالي، l'ancien والي اللي يقولوا اسمه بومباردي، انا ما نحشم même pas نقول اسمه بومباردي، هما اللي ministre d'habitat، ils ont déposé plainte، ربحتهم. La justice ماهوش مهابل، اذا عنده واحد الحق ما كاينش l'intervention، اذا ما كاينش l'intervention يجيب حقي. 100 et quelques، 101 ما ربحتهمش. دوك راني وحدي بلا les avocats، راني نجيب الحمد لله من 90، من 2019، من نهار خرجت هذه العصابة نتاع بوتفليقه، من 99 لدروك، les jugements كاع اللي عقبتهم في عقبو في بجاية ربحتهم كاع. والله في عمري ما درت l'intervention، راهم يسمعوا فيا les juges. والله les juges مدوا لي كاع حقي، مدوا لي حقي في عقبو في بجايه، كاع plusieurs affaires عطاو لي كاع حقي، ما درت parce que هذو les juges هذو اللي راهم في بجاية دروك و les procureurs ونتعاقبوا ما راهمش menacés فيهم هذا المافيا هذا اللي راهي حاكم مازال، ما راهمش، ما مناساهمش، مدوا لي حق ليا. نكمل لكم هذه l'affaire تاع الصدوق. كاينه deux solutions. رحت la justice، قال لك عندك un autre problème. واش قلت ال problème؟ قال لك تروح تجيب لنا، قال لك تروح تجيب لنا la conformité، parce que عيطوا كي دومونديت la grosse، راحوا داروا الاخرين demande ال ministre d'habitat، ال ministre d'habitat d'Alger، لقاو l'agrément تاعي il est suspendu، il est suspendu. شكون اللي نحالي؟ نحالي هذا البومباردي. نحالي بومباردي كان القياده، كان مع بوتفليقه، مع سعيد بوتفليقه، سي سعيد بلوق عيط ل Alger 2 دقائق. Pourtant قانونيا ما يقدروش، نحاوها لي. ومن بعد كي نحاول لي، شوفوا اسمعوا برك، هادو صحاب la promotion تاع الصندوق، نحاول لي l'agrément. Après كي نحاول l'agrément، بعثوا une copie le registre commerce تاع بجايه، les commerces، ils m'ont annulé mon registre commerce. Donc le registre commerce نتاعي نحاوها لي تاع la promotion. J'ai même pas le droit نزيد نولي ندير la promotion. J'étais affiché au ministre de l'Habitat en rouge. نحاول لي l'agrément تاعي، نحاول لي الاخر registre commerce تاعي la promotion. واش قالوا لي في la justice؟ قالوا لي تروح لا لا ال ministre d'habitat يرونوفليو لك الاخر، اذا تدي لهم jugement هذا يرونوفليو لك. الصباح هذا de bon matin رحت عند l'habitat تاع بجايه، راهم يسمعوا فيا، même هذاك اللي هضرت معاه، قلت له، ديتو ال live نتاعو، قلت له العشية نهضر عليك، سامح لي برك، الصباح كنت عنده، دوك راني نهضر عليك. رحت لعندهم، قالوا لي on n'a pas le droit حنايا نعاودوا لك l'agrément parce que il était suspendu chez le ministre de l'habitat. هذا شكون اللي qui est monsieur تبون؟ شكون اللي qui a suspendu mon agrément؟ C'est monsieur تبون هو اللي عطاني l'agrément، و monsieur تبون هو اللي كان ministre d'habitat، هو ثاني اللي حبسني الاخر l'agrément تاعي. Donc واش نقول لكم les acquéreurs تاع بجاية نتاع صدوق، انا مانيش خداع، مانيش الاخر. اذا حبيتو تستناو ندير une demande، قال لك دير الاخر un recours Alger ال ministre d'habitat. اذا حبوا يمدوا لي الاخر، يعاودوا لي l'agrément تاعي باش نقدر نبيع، parce que رحت عند trois، سقسيو، روحوا سقسيو les notaires. رحت plusieurs notaires الصباح، plusieurs notaires رحت لعندهم، قلت لهم est-ce que نقدر عند نجيب l'agrément، نجيب الاخرى la conformité عند ال président d'APC تاع الصندوق، est-ce que عندي droit نبيع؟ قال لك même تجيب la conformité، tu n'as pas droit de vendre. وعلاه؟ قال لك parce que كي تروح عند ال notaire obligé تمدو l'agrément وتمدو registre commerce، تمدو ال numéro de compte نتاعك، تزيد له الاخرى la conformité باش يدير لك la vente. C'est que دوك l'Algérie كامل راني مبلوكي. ما نقدر ندير لكم les actes، même هذوك اللي شراو عندي ما نقدرش ندير لكم les actes définitifs، ما نقدرش، même هذو اللي حبوا يشريو ما نقدرش. اذا حبيتو تستناو ندير un recours، الى عطاولي l'agrément وزادوا رجعوا لي commerce، le lendemain نروحوا عند ابراقن في اخزام قانا، واللي كنت قبيلة معاه، اروح ابراقن ندير لكم les actes définitifs، تخلصوني، انا نخرج من la promotion هذه. الا ما داروليش ولا طولوا، اللي يحب، اللي عطى لي 10000 ولا عطى لي 5 ملايين ولا 10 ملايين ولا 50 مليون، اللي يحب ي récupérer الصوارد نتاعو، ماشي la faute نتاعي. انا خدمت كاع خدمتي، la promotion خلصت، les garages خلصوا، les petits logements خلصوا، راهم مسكين من الفتح، مانيش même pas نروح الصندوق على جال la conformité هذه. انا خدمتي خدمتها، اللي يحب يروح يدير désistement، او عندكم كاع la page نتاع يدير désistement، يجي لعندي ن rembourser، ندير الشيك نتاعو، ن rembourser soit. اذا حب عنده واحد confiance يمدو لي l'agrément ولا commerce نبيع له. اللي ما حبش يستنى ولا حاجه، غدوه ان شاء الله يجي désistement، ن rembourser الصوارد نتاعو. هذه la promotion، c'est pas mon problème. انا خلاص ça me dépasse، درت كاع، درتها بالخساره، بعثت لكم بالخساره، وراهي عندها دوك 7 سنين ولا 8 سنين، ما حبوش يديروا la conformité في la mairie تاع صدوق. ماشي ال président d'APC. اخي، قلت لكم la dernière fois شكون اللي bloqué la conformité: ال chef دايرة تاع صدوق ولا الاخر la SUGE تاع صدوق والهيدروليك. دروك الا حبيتو ثاني ديروا الاخرى، تروحوا تغلقوا la mairie ولا تروحوا تشوفوا ال président d'APC ولا l'hydraulique. اذا دار لكم un document هكذا، قالوا لي في بجايه، اذا دار لكم un document غير غدوه نقدر ندير لكم الاخر. قال لك اذا استعرفوا الاخر comme quoi راهم غالطيني، ils ont déposé plainte عليا، ربحتهم. اذا حبوا يديروا اسمها amiablement، يديروا لكم un document، ال chef دايرة تاع الصندوق ولا ال directeur hydraulique ولا ال président d'APC تاع الصندوق تيغرين جمال. قال لك اذا عطاك un document هذا، ما كان لا تجيب لي l'agrément اللي ودو. قال لك حنا اللي نديرو un fax Alger 2 دقائق ي renouveler و لك. اذا ما حبيتوش، انا ça me dépasse. واحد بالك يزيد واحد يعيط لي، بالك واحد يحبسني في الطريق يقول لي، يسقسيني على la promotion تاع السوق، ما زيدش نجي تما. les bureaux مسكرين، les logements مسكرين، les garages مسكرين، ما تزيدوش تعيطوا لي. اللي يحب يعيط لي يروح يعيط على ال président d'APC تاع الصندوق، يعيط على الشيف ديال تاع الصندوق، على l'hydraulique، هما اللي bloquaو لي. انا ça me dépasse، سامحوا لي مليح مليح، بقاو على خير. la prochaine ان شاء الله كاينه هذا ال premier ان شاء الله كي تفوت هذه مع l'avocate هذه، كي نخرج في la justice نمد لكم la solution واش داروا لي. اذا داوني الحبس تما، اذا داوني الحبس sur place، ما نقدرش ندير لكم live، ندير لكم bloqué، ندير لكم الاخرى اللي كيبان. اذا ما داونيش الحبس، كي نخرج من la justice ندير لكم live. À la prochaine، dans 5 minutes راح ندير وحده بالقبيله، mais après كي يخلصوا les vidéos هادو نزيد ن partager ها نتاع القبيليه، ندير الفوق هذه بالقبيليه، الاخرى نتاع العربية ندير بالعربيه، باش اللي يحب يفرج نتاع العربية يفرج العربيه، اللي يحب يفرج نتاع القبيلة القبيليه.